اهلا وسهلا متتبعي الكرام، بكم من جديد في قناتي المتواضعة، قناة سعاد المتنوعة. كيف ما وعدتكم مقادير العجين ديال البطبوط ناجحة 100%. هانتوما كما كتشوفوا مفشفش وخاوي من الوسط، ناجحة 100%. غادي نبداو على بركة الله بالمقادير وطريقه التحضير. عندنا في المقادير كناخذ واحد الكاس، قياس ديال كاس ديال العنبه، كنصايبو به 5 ديال الكيسان ديال ال force، ديال الدقيق ديال ال force مغربلين. كنضيفو عليه جوج نفس الكاس، كنعبرو جوج كيسان ديال الدقيق ديال الفينو ممتاز، شوية ديال الملح، معلقه كبيرة ديال الخميره حبوب او المعجون اللي بغيتو، ومعلقة كبيرة ديال سنيده. كنديرو جوج الكيسان ونص ديال الماء دافي، وكنعجنوا العجينة ديالنا. ما كتكونش قاصحة بزاف وما تكونش مرخوفه بزاف، عجينه لينه. كنفركوها مزيان، كنجمعوا الدقيق نجمعوه بين يدينا، وكنحيدها من هاد البانيو باش تجيني مزيانه في الفريك على سطح العمل على الطابله. كتفركيها مزيان كيف كتشوفوا، كتعطيها حقها في الفريك واحد 5 دقائق حتى كتولي كتطرطق. كونوا اكيد غادي ينجح معكم هكا. صافي فركتها شي شوية، درت واحد شوية ديال الزيت على العجينة وحطيتها في بلاستيكه تخمر مده ديال 15 دقيقة. هانتوما صافي كنديرها في بلاستيكه ونخليها من 10 حتى ل 15 دقيقة، كتكون جاهزة للعمل، كتكون رائعة ومفروكه وهي فاركه راسها فاش كتغطيها وكديريها في البلاستيكه، هي كتزيد عاد تفرك، كتطلق وكتولي زوينة، كتولي رائعة الصراحة. كتصاوبي بها اي حاجة بغيتي. هانتوما كيف كتشوفوا صافي. دابا كنقسمتها على جوج كويرات، كنفندهم في الدقيق ديال الفينو او ال force اللي بغيتو، وصافي كتبقاي تطلقي بالدلاك مزيان. كتشوفوا داك الباوك اللي في العجينة راه غير بالفريك، فاركه العجينة مزيان. وكنقطع القياس اللي بغيت بالقطاعه كيف ما كتشوفوا. السمك ما نخليوهاش لا غليظة ولا رقيقه، متوسطه. وكنفرشوا واحد زويف بيض وكنحطوها واحد 5 دقائق، ونبداو نطيبوا فيهم في المقله على نار متوسطه، وعمرهم بالعمار اللي بغيتو. حبيباتي بالتوفيق للجميع، ما تنساوش les j'aime والتعاليق الزوينين ديالكم، كنموت عليكم.